مارينا عند نادي اليخوت، صح؟ صح. سحب ماي وماي وجميل. تعرفون هذا مالت منو؟ مسوي لهم وجميل. هذا ماي وماي، هذا مسحب. بطلب عندك مسحب شكلك. حياك حياك حياك. How are you? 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 But too much money, too much money. والله شنو هذا؟ شنو هذا؟ وجميل مسحب ماي وماي. اسمع اسمع، والله انك شديد كأنك مشتغل. ها؟ شو بتسويها فهد؟ انا بقول لك. شفت هذا؟ انا دعاية حق البطاط، بس ما يخالف، البطاط انت تجيبه عبي، ها؟ لان هني ما عندهم البطاط. طبعا البطاط هذا ما يمشي مع هذا، لان هذا غير. هذا واي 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 واي، هذا واتشميل. انا الخلطة بسويها حق ماي وماي. دي ما ادري شنو، بس انا اجربها. هذه والله يعني مو اقوى بمراحل مراحل. العراض تقعد تقعد، ما ادري والله، ما ادري شنو، ما ادري شنو اقول. ما ادري. الحين الخلطة تبلش، تطلب من ماي وماي الصمون، اقول حلو حلو. تفتحها ابوي، تفتحها، ايوه ايوه، بطلت شي صح؟ واي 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 واي. ولا مع البطاط، بس جربها مع البطاط اللي انا حاطها. من المطاعم كاف يمهم على طول. واي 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 واي. انا نهي النقاش كاف، هذا تفوز بأحلى قهوة عندكم. ما تتحاجى. من اللي قاعد يسبني؟ من اللي قاعد يسبني؟ هذا الغالي، هذا. لا مستحيل. شوف ما تبتسم. انت اذا طقيت واحد بوكس يروح؟ ينخفي. ينخفي ها؟ هو لا لا يعني يختفي. يعني يقول لي امش ايام بشار، يعني ماسك بشار، امش. قلت له والله ما امشي، امش. قلت له والله ما امشي. مو قاعد يمشون ولا البيت اللي قاعد يبنونه وكل واحد يسحب له طبه وحديده وهذا 13 واحد. انا شفت الصجيه قلت حبيبي بعد خلاص ما فيها، ودق اللي صاحبي صاحبي ما فيها 13 واحد كلهم اصلا جان داش عليهم بالسيارة، يعني زين ذبحوني يعني هذول حديد البنيان. ها؟ لا لا هذا سناب ستوري. لا هذا مو اهداء اهداء اهداء. قابلني لو حد استحمل طبعك اكثر من يومين، ده انا ليا الجنة عشان انا عشت معاك. اي والله لي الجنة ان استحملت العيشة معاك المقرفة هذه. اسمع اسمع، وبقى قابلني لو حد استحمل طبعك اكثر من. اي والله طبعك المعفن يا معفن، اخ اخ منك. لك وليه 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 على قلبك؟ وليه عليك بيش زربان المعفن. وليه وليه؟ والله زعلان عليك حبي. ليش؟ ليش ممثل شيء من وراي ومو قايل لي؟ شنو؟ ليش ممثل شيء من وراي ومو قايل لي؟ مو ممثل. لا تستهبط عبدو، لا تستهبط. والله ليش؟ بديت تخش علي التيم؟ ليش؟ على شنو؟ انت مو زيتونه مرت باباي؟